هلا هلا باسود الرافدين، اليوم نحرقهم حرق ونطلعهم طنب. هلا اخوتي هلا، يلا عافية عافية عافية، جيبها جيبها. لا بصف العمود، خرب الحال. عافية عافية عافية، وياها وياها وياها. لا هم بصف العمود، ما طلع عمود هذا. حياتي حنش، فدوة راح تجي الابراج. هاي يا ابراج، ما تشوفين لعبة المنتخب والجو محترق حرق؟ روحي من يم احسلج، هي واحدة وطاقة فيوزاتي. احمد هلج. هاي شلون شغلة؟ والله شو اسوي؟ وهاي راح تبدي ام الابراج، وهذا خابصنا باللعبة. شلون شغلة تعبانة هاي. لقيت فكرة والحل السريع. مش ممكن، مش معقول. ادخلي يا كورة اني امرك، ادخلي هكذا. هنا يا حبوشة، هسه وقتها وخري، خلي اشوف اللعبة. ما نشوف الصالة وسطي، حتى عيب اذا يجينا خطار. انت مو الصبح نظفتيها، بعد شلت بهاي الدربونة حبوشة؟ حياتي توسخت وكلها تراب، وانا احب البيت دائما نظيف ويلمع. او هاي السالفة ما تخلص. انا طالع اشوف جماعتي احسن لي من هاي السالفة تعبانة. اي بدت ام الابراج. برج الحمل اليوم عندك خيانة زوجية. لا شلون خيانة زوجية؟ عزة هاي كانت ناقصة. الو يمه، شفت ام الابراج اليوم ايش قالت؟ هلا هلا حبوشة، يما يا ابراج. تقول لي برجي بخيانة زوجية، لحقيني يمه شو اسوي؟ لا يما لا صدقين هاي الابراج، كلها كذب بكذب. وبعدين حنش يحبك ويموت عليك، وين يلقى مثلك؟ اشو انت جمال واخلاق وشرف ونادرة وشاطرة وام بيت، وبعد فوقها خريجة. هيج قولتك يمه، يعني ما يخوني حنش؟ لا يما لا تخافين، حنش ما يخونك. صدق هو فقر ونحس، بس هو خوش رجال وفقير. منا القول ومنا الطابة، وبس انت والقول شي تذبها بصف العمود ليه؟ هذا مو كنا حنش انه بيحكي ويا روحه، هاي اكيد مسودنته حبوشة. خوص صيدي، خلي استغل الموقف، بس اخاف يعرفني. لا لا ما اعتقد، انا شكلي هواي متغير بعد التعديلات. هذا قول وهذا عمود، وما تجيب قول. شنو هذا؟ عمود لو دنجة والله صكة. شنو عمود وشنو قول؟ جاي تحكي انت؟ ها؟ لا لا ماكو شي، هي الطوبة راحت بصف العمود. انت منو؟ انا سوسو جوارينكم، احنا جدة توا نازلين. اول مرة اشوف جيران هيك حلوين. عيب استحي، شنو هذا الحكي؟ احنا جوارين. لا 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 تفهميني غلط، انا قصدي شريف. لا شريف ولا عفيف، انت متزوج وعيب هذا الحكي. اي صحيح متزوج، بس انت ما تدرين بحالتي. عندي مرة كأنها عبسي، وجهها كأنها طاوة تبسي. يا خطية كسرت خاطري، الله يساعدك على هيك مرة، ان شاء الله تحصل احلى منها. يعني هيك مثلك حلوة؟ خجلتني. اقول السوسو، يصير نطلع اليوم موعد بمطعم، مطعم عائلي يعني. ليش لا؟ عادي نطلع. لا حلوة حلوة وجميلة، جميلة. خير ان شاء الله، على وين كان شخو طالع؟ ها حبيبتي، لا ماكو شي، عندي طلعة ويا اصدقائي كوفي، عازميني قالوا ما نطلع اليوم الا تجي، وما حبيت افشلهم. هذا بس لا جاي يلعب من وراي ويطلع كلامه مال الابراج صحيح. سلامتك حبوشة، وين صفنتي؟ لا ماكو شي حياتي، بس دير بالك تصرف هواي فلوس، لان تدري بحالتنا مفلسين. لا حبيبتي، اصلا انا معزوم، بس هم لازم اخلي بجيبي كم فلس. ما دايني فد 100,000 من عندك يا بعد روحي ونور دربي يا ملكة جمال الكون. الله، حجك اليوم كلش حلو. هاك الفلوس، بس دير بالك على المصاريف. صار يا عمري، لا توصين حريص. اقول لك، شو تريد باكر على الغدا؟ انقع فاصوليا لو اسوي تمن وروبة؟ لا عمري، سوي لنا عدس، صارنا كم يوم ما ماكلينه. اوه، شنو عدس؟ كله عدس عدس. حنش والله طلعت روحه للعدس. يوم سويتوا شوربة، يوم سويتوا مرق، يوم سويتوا كبة، يوم سويتوا فلافل. عمري خل اروح لين تأخرت على الجماعة. يلا bye، لا تنسين تسوين عدس. bye bye. الله، شنو هذا الجمال اللي ما اكو منه بالكون. شكرا. اقول لك حنيش، اريد اسألك سؤال. تفضل عيوني. انت هم تحب زوجتك؟ قصدش منو؟ ابو سعدي؟ معودة هاي معيشتني بنار وجحيم، وشعرها كأنه سيم مواعين، مو مثل عيونك كأنها عيون بزازين. انا ما احب البزازين، 24 ساعة بس تاكل سمك، وانا ما احب الزفار. مبينة من الرشاقة عندك، هواي مهتمة بال diet. انا حياتي كلها diet، ومو حلو النسوان 24 ساعة بس ياكلن. جيب التمن وخلي المرق وين الثريد، ودائما اكلهن كله مطاعم، نفر كباب ونفر تكة وغير مقبلات، وبعدين تقلك اريد اسوي رشاقة. عيني مين تجي رشاقة على هالاكل؟ انا حياتي مخلصتها بس شوربات وسلطة، واكلي كله diet. الوحدة لازم تعتني برشاقتها. والله عجبتيني، انا هاي اللي عندي بس تاكل، جيب الكباب وجيب الدجاج الشوي وكل اكل جاهز. وصدقين قبل شوي قالت لي اريد باكر الغدا غوزي. الله يساعدك على هيك شمارة. عيني، شو تطلبون اكل؟ خل نشوف سوسو وش تطلب. لا، ما اريد اكل هواي، انا مسوية رجيم، بس جيب لي نفر كباب ونفر معلاق وصحن تمن ومرقة بامية، ويكون بيها لحم غنم يكون افضل، وشوية مقبلات وبطل بيبسي، هذا العائل الكبير. ومن نخلص جيب لنا تحلية كيك وبقلاوة وبس، انا مسوية رجيم. وانت حنش شنو راح تطلب؟ انا لا، ما اريد شي، بس جيب لي glass ماي لان عندي الحموضة صاعدة وضغط شوي ارتفع. يبين هذا حنش كريم وفاتح ايده وشكله دسم يفيدني، مو مثل حمود البخيل من طلبت اكل طفر من المطعم. عيني، قد الحساب؟ اغاتي 140,000. okay تمام، بعدين اجيب لك الحساب. اقولش سوسو، تقدرين ترجعين للبيت وحدك؟ انا نسيت شغلة ولازم اسويها. إيه ليش لا عيوني؟ اقول لك اخويا، احنا اهل واخوان ودجاويد. اوه، بينت السالفة. قوش تريد من الاخير؟ انا بس شايل 100,000، ما تدبرها الي بعد اخوك. ماشي عيوني، قد اشوف شلون. خرب هيجي حب يجيب غسل مواعين. ها عمري، وين صرت؟ ليش تأخرت؟ حياتي واحد من اصدقائي مريض وودنا للطوارئ، وبس اطمئن عليه ارجع. ماشي عمري، دير بالك على روحك. الو مرحبا، شلونك؟ اخبارك؟ هلا هلا بهالصوت الحلو اللي يفتح النفس من الصبح. اقول لك حناش حبي، نطلع اليوم من نفس المطعم مال البارحة؟ ها okay حياتي نطلع، بس راح اوديش مطعم ثاني. okay حبي ماشي. ها ولك جاي تزحف من وراي والنوم مقضيها مطاعم. يا العطال بطال ومخلصة علي باذنجان وبتيتي، وين تروح مني ابو العدس؟ بسيطة، بس خلي الزمك انت وياها الا اسويك محشي واخليك بدبة طرش. الو الو ماما لحقيني. ها حبوشة حبيبتي، شبيش تبكين؟ يما طلعت الابراج صدق، حنس جاي يخوني. عزة، شنو هذا الحكي جاي تقولين؟ اليوم سمعته يخابرها ومتواعدين بالمطعم. شفت الفقر ولا مرة طلعني وحابسني بين 4 حيطان. يما لا تقهرين بروحك، الرجال ما يسوى تموتين روحك عليه، وانا من قبل قلت لك عوفي هذا فقر وما عنده فلوس، انت لزقتي بيه. احبه احبه، سويتي عنده زمانه. يما شسوي؟ كنت مغشوشة بي، هسه ما اعرف شسوي، راح الم هدومي واجي للبيت. وليش لا تصيرين غبية؟ اكو وحدة تعوف رجلها يروح الوحدة غيرها؟ صيري سباعية. يعني شو اسوي يا يما؟ اجيب مسدس واكتله؟ لو اعلقه بالبنكة احسن. ولك منو جاب سالفة الكتل؟ انا قصدي روحي استرجعي رجلك، لا تخلينه يضيع منك. ترى يما المرة الزينة هي التحافظ على رجلها وبيتها. هاي وين جايبني؟ مطعم فلافل. ويع. ها حبيبتي، البارحة حسيتش ما حبيت الأكل، فقلت نخفف شوية. وش فيها الفلافل؟ أصلا كلها فيتامينات. أي البخيل طلعت عيوبه. ها ولك حنش، هاي تاليها تخوني وتزحف على سارة ام الوسخ. ولك هاي كلها مصطنعة ولا بها شي أصلي. يا غشيم خلي أراويك وأشوفك حقيقتها. شنو هاي؟ كانها جبارة ابو المولدة. مشينا مشينا حبوشة، طلعت ما تستاهل اخونش على مودها. يلا يلا مشينا، دواك بالبيت.